ايوه ماشي الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم ان شاء الله. الله يخليك. تيست. زناتي زماني. طب هو لما كان بيعلق ما تسمعوا ايه؟ يتكلم اهو. تيست. سمعوا كده؟ تيست. كده. بسم الله الرحمن الرحيم. التحية كل التحية مشاهدينا ومتابعينا في كل مكان، كل عام وحضراتكم بخير. النهاردة ان شاء الله هنبتدي مع حضراتكم اولى مباريات الدوري المصري الممتاز القسم ب بعد توقف دام لاكثر من عام ونصف. تعود الحياة مرة اخرى وتعود كرة القدم مرة اخرى، واولى مباريات الدوري ما بين دمياط وغزل السويس. نادي دمياط الرياضي ونادي غزل السويس، وفي عصرية استثنائية هنا من ملاعب دمياط وعلى ضفاف البحر الابيض المتوسط وفي مدينة رأس البر. نحييكم ومعلقكم الرياضي فؤاد بسيوني واحداث هذا اللقاء. ضربة حرة مباشرة زي ما حضراتكم شايفين. النهاردة بيمثل نادي دمياط النهاردة صاحب الارض والملعب والجمهور علي عبد الرحيم في حراسة المرمى، قدام منه احمد دورة ومحمد العاشري، في اليمين حسام حسن وفي الشمال محمود السعيد، في نص الملعب عصام بعيد وسمير التميمي،
وحمد الزغبي وحامد ابو الحمد في الجنب الشمال، وفي رأسي الحربة هيثم السعيد وعمرو صبحي. بيمثل نادي غزل السويس النهارده في حراسة المرمى اسماعيل صادق، في مساكين عبد الرحيم محمد ومحمد بدوي، في اليمين ابراهيم عبد الفتاح، في الشمال نبيل عبد المقصود، في نص الملعب غريب محمود وجان جاك سيسي رقم 27 في نص الملعب، مع تيسير كمال تيسير في الجنب اليمين واحمد الكيلاني في الجنب الشمال. اما في الهجوم فتام سير ديوب وحسين اسماعيل. ابتدى اللقاء زي ما حضراتكم شايفين منذ لحظات. بالجنب اليمين ابراهيم عبد الفتاح نادي غزل السويس. واضح كده طبعا اللعيبه متحفزه متعطشه لكره القدم وعوده الدوري المصري ممتاز مره اخرى ان شاء الله مره ثانيه قريبا. لعبه الكوره من الجنب الشمال ده حامد ابو الحمد في نص الملعب عند عصام بعيد، لكن تروح الكوره ثاني غزل السويس. شايفين بقى هنبدا نشوف ونبدا نراقب. واضح كده ان غريب محمود هيمضي على كل كوره في نادي غزل السويس. الطوليه الاماميه اللونج باس يقدر يروح لها هيثم السعيدي، يقدر يروح لها هيثم لسه والله. هيثم السعيدي في الجنب الشمال، هيثم السعيدي لسه هيثم حط هيثم كده العرضيه لكن ما تطلعش منه، تطلع كوره رامي التماس لنادي غزل السويس من الجنب الشمال. والله بقول لحضراتكم يعني من البدايه كده كابتن حسام غويبه كده من اول لقطه ومن اول كلمه بينده على لعيبته. كانت الهجمه اللي فاتت من هيثم السعيدي. في المقابل شايفين المدير الفني لنادي غزل السويس كابتن سعيد عطا. هنشوف النهارده حوار فني كروي من خارج الخطوط ما بين الكابتن حسام غويبه الاسم الكبير في كره القدم، ابن منتخب مصر، ابن النادي المصري وابن بورسعيد، اللي بيقود سفينه الدميطه النهارده في اولى لقاءات الدوري المصري الممتاز القسم الثاني. في المقابل كابتن سعيد عطا النهارده نادي غزل السويس. بقول لحضراتكم والله لكن كابتن وليد الصياد حكمنا حكم وسط الميدان دخلنا الاجواء بسرعه جدا يا جماعه، دخلنا بسرعه جدا. يمكن من اول لقطه، يمكن من اول همسه، من اول لعبه اللعيبه في حماس وده اندفاع بحماس في اللقطه الاخيره. ضربه حره مباشره لنادي دمياط، ضربه حره مباشره بسرعه جدا كده. اللعيبه كلهم دخلوا اجواء. احمد دره بيسيبها دره لسمير التميمي من الجنب الشمال، من الجنب اليمين بينقل في الشمال. سمير التميمي بينقل في الشمال عند محمود السعيد، خد الحل الفردي الولد وتصويبه ايوه كده. شفتوا الكرة وجمالها يا جماعه، تفرق كتير جدا، تفرق مع الحياه المصريه الجديده، تفرق كتير جدا لما نشوف كوره وتستمتع بالكوره. ملايين من عشاق كره القدم، ملايين من عشاق المستديره الساحره منتظرين هذا الاداء، منتظرين التصويبات، منتظرين هز الشباك. هنشوف مع حضراتكم ونشوف النهارده وبنستمتع باولى لقاءات الدوري النهارده بين نادي دمياط ونادي غزل السويس. اعزائي المشاهدين والمتابعين، العنوان والمنشط الرئيسي ما زال التعادل السلبي 0-0 بين الفريقين في اول ربع ساعه من اللقاء. نادي دمياط ونادي غزل السويس. ضربه المرمى اسماعيل صادق حارس المرمى في نص الملعب. اسماعيل صادق عندي جان جاك سيسي، لكن دمياط في نص الملعب مره ثانيه من اعلى نقطه بيحاول عمرو صبحي، عمرو والسعيدي وعمرو صبحي. يا سلام يا سلام، لو وش رجله مكفي شويه تفرق كتير عمرو السعيدي. لكن واضح ان في تفاهم، واضح ان في النهارده كوكتيل جديد من فريق نادي دمياط. طبعا دمياط مستحوذه في الجزء الاول من اللقاء حتى ربع ساعه الاولى، مستحوذ نادي دمياط على الملعب تماما، اكثر من هجمه اكثر من تصويبه، ولكن ما زالت اللغه الرسميه اعزائي المشاهدين والمتابعين غائبه. ضربه المرمى اتكررت لاسماعيل صادق. فوق اسماعيل صادق من الجنب الشمال محمود السعيد حامد ابو الحمد، لسه سمير التميمي. حامد ابو الحمد من اعلى نقطه، لكن ضربه حره مباشره لنادي غزل السويس بيحصل عليها كمال تيسير من حكمنا حكم وسط الميدان كابتن وليد الصياد. ضربه حره مباشره في نص الملعب بتلاقي بسرعه عند غريب محمود، غريب سيسي، جان جاك سيسي كوت ديفوار، يرجع ورا لمحمد بدوي اللي بدا يزيد، لكن في نص التاخر مره ثانيه عصام بعيد، عصام لحامد ابو الحمد، حامد واخدها حامد في الجنب الشمال تاني. حامد محمود السعيد عمل الطوليه الاماميه في العمق محمود السعيد، لكن نبيل عبد المقصود بيطلع كوره رمية التماس من الجنب اليمين. ضغط دمياطي ومحاوله للاستقرار ومحاوله بس لجذب حماس وامتصاص حماس لاعبي فريق دمياط من جانب غزل السويس. عصام بعيد، عصام ينزل عصام عند العاشري محمود السعيد من رجل الدميطه، بيحاولوا يسيطروا على اداء في نص الملعب، بيحاولوا فك الثغرات كده واقتحام الممرات في صفوف غزل السويس. المره دي يا سلام على المهاره، حط الكره الراجل، لكن تطلع الكره حسام حسن وتطلع الكره رمية التماس. رمية التماس ينادي دمياط من الجنب اليمين.
اتلعب بسرعه عند التميمي. التميمي مره ثانيه لحامد عامل في نص الملعب في منطقه الجزاء، لكن والله محمد بدوي رجع بدوي عند دوره ورمي التماس مره ثاني لنادي دمياط من الجنب اليمين. التماس دمياط من الجنب اليمين. لعبت بسرعه عند العشري احمد دوره. اللونج باس بدا نادي دمياط يعتمد على اللونج باس عند عمرو صبحي، لكن دائما وباستمرار عمرو صبحي تحت الحصار من عبد الرحيم محمد وعمرو صبحي. مباراه جانبيه هنشوفها ما بين المهاجم والمدافع. طموح وامال لنادي دمياط مع دفاعات غزل السويس. دمياط بقول لحضراتكم استحوذها، دمياط ضاغطه، السويس بتحاول تنظم صفوفها كده، وضع طبيعي جدا. الملعب في صالح الدمياط، لكن الجمهور يغيب. الجمهور من اعلى نقطه اسماعيل صادق من اعلى نقطه بيغيب الجمهور النهارده اعزائي المشاهدين والمتابعين، على امل باذن الله ان تعود الجماهير مره اخرى للمدرجات. طبعا هي روح كره القدم المصريه لما تتوقف الكره كده. نقول لحضراتكم المجهودات الكبيره اللي عملوها طبعا الامن واللي عملها لجنه المسابقات. لسه تاني احمد الكيلاني اول مره نشوفه جنب منطقه الجزاء نادي دمياط، نشوف غزل السويس جنب نادي دمياط. طالع كمال تيسير لكن براحته جدا. العشري وتيسير يا سلام يا ابن لعيب، خدوا على الثابته كده واستخلص كورته ولعب الكره قدام عند هيثم السعيدي، لكن مالوش حلول محمد بدوي اللي رمت التماس. اتلعبت بسرعه حامد ابو الحمد للسعيدي. السعيدي معدي بيخترق السعيدي، عنده المساحه. فين المهاره عنده المساحه، لكن الكثره بتغلب الشجاعه والمهاره والشطاره يا عمرو يا صبحي وهيثم السعيدي. سيسي ممكن المرتده هنا، سيسي غير عند كمال تيسير، عكس الملعب من الشمال لليمين، لكن في النص سمير التميمي حامد ابو الحمد، لكن حكمنا والرايه السنوسي كابتن السنوسي سعد السنوسي، رايه وصفاره كابتن وليد الصياد. تسلل ضربه حره غير مباشره. ولا حضراتكم كابتن وليد الصياد، كابتن السنوسي سعد السنوسي، كابتن محمد جمال، وحكمنا الحكم الرابع كابتن السيد عبد الله. لجنه المسابقات النهارده بقياده عميد مهندس عادل عبد الحليم رئيس لجنه المسابقات النهارده، الكابتن الحسيني ذكر الله مدير المنطقه، كابتن علاء نبيه مراقب على اللقاء النهارده، لقاء دمياط وغازي السويس من منطقه كفر الشيخ. العميقه في صفوف الدفاعات، لكن سابها يقدر يعمل الخطوره هنا فريق غازي السويس، لكن انشقت الارض وطلعت عن حسام حسن وبيطلع الكره رمي التماس. بدانا نشوف اعزائي المشاهدين والمتابعين نادي غازي السويس في دفاعات دمياط من اول اللقاء كده ومن اول ما ابتدى اللقاء. يلا معلش يلا رمي التماس. سيسي لكن ليس سيسي، وحوار جانبي كده ينتهي برمي التماس مره اخرى، لكن المره دي لنادي دمياط. لكن والله واضح ان المباراه مباراه كبيره جدا، واضح ان الفريقين متحفزين للفوز. نادي دمياط يمكن استحوذ اكتر، نادي دمياط يمكن مسيطر اكتر. بدا غازي السويس يظهر في الكادر مره اخرى ثاني، ويظهر في اللقاء مع حضراتكم عصام بعيد. بدا عصام بعيد كده بيلعب عند الزغبي، لكن ضربه حره مباشره. واضح ان في بطاقه من كابتن وليد الصياد. اذا بطاقه صفراء اعزائي المشاهدين والمتابعين، بطاقه صفراء لغزل السويس، اول بطاقه صفراء في اللقاء. هذا عدد ايمن لا في احنا في ايدي ده اتنقل حامد ابو الحمد من الشمال لليمين علشان يعمل تاخد اللفه عميقه داخل منطقه الجزاء. احد الحلول الموصله لمنصات التتويج، احد الحلول الموصله لفوز الضربات الثابته. حامد ابو الحمد عملها بشماله لكن من مره واحده، واسماعيل صادق فاهم من هنا الطوليه الاماميه لكن بدون عنوان تماما، ومفيش اي حد معاها الا علي عبد الرحيم حارس مرمى دمياط اللي بدا يظهر في الكادر. علي عبد الرحيم
عادت مرة اخرى الروح الرياضية الى الكيان المصري مرة ثانية، تفرق كتير جدا بقول لحضراتكم مع الحياة المصرية. المرة دي على الارض، طويلة على الارض عند حامد ابو الحمد اللي بيحاول يسيبها لهيثم السعيدي، لكن تطلع الكرة رمية تماس. رمية تماس. احمد الكيلاني اللي حصل على الكارت الاصفر اللي فات في نتيجة اللعبة اللي فاتت، يبقى بطاقة صفراء لاحمد الكيلاني الباك الشمال لنادي غزل السويس. لسه بيحاول والله هيثم السعيدي من الجنب الشمال، لكن تطول منه، عدت فاتت راحت خلاص. ضربة مرمى لنادي غزل السويس. ضربة مرمى لنادي غزل السويس. لسه اللعيبة كده بيبدأوا يدخلوا في يعني مرحلة الاحساس بالمباريات، محصرة الاحساس باهمية اللقاءات، وان شاء الله قريبا الجماهير، قريبا باذن الله الجماهير. اسماعيل صادق الامامية عند حسين اسماعيل، لكن تروح عند علي عبد الرحيم حارس مرمى نادي دمياط. علي الطولية مرة ثانية. علي واضح هيثم السعيدي متحرك والله. هيثم السعيدي وحامد ابو الحمد في الجنب الشمال في نادي دمياط هي الاكثر خطوره. حامد بيقف على كورته والستنين، هو لعيب عنده المهاره، عايز يورينا مهارته. شوف الولد لعيب فعلا عنده الامكانيات، عنده المهارات، عنده القدرات. اختار الحل الفردي، لعب فردي كان يقدر يوزع. بيقول له والله كابتن حسام جويده ليه؟ بيقول له ليه؟ جنب منه كان يقدر يوزع. كان هيثم السعيدي موجود، كان عمرو صبحي موجود، لكن استبعد كل الحلول حامد ابو الحمد واختار الحل الفردي. اختار الحل الفردي. هو حب يدينا كده يعني لقطه فنيه، تابلو جميل عن امكانياته. تروح الكره مره ثانيه في الجنب اليمين ابراهيم عبد الفتاح. كمال تيسير، يعني مش عارف ليه اللعيبه مصره تلعب على اللونج باص، مصره تلعب على الكرات الطوليه. عايزين نستمتع، عايزين نشوف من رجل لرجل. محمود السعيد في نادي دمياط. السعيد عصام بقيت اللي بيمضي على كل كره. خلاص الراجل هو حامد ابو الحمد، خلاص الجنب الشمال. اذا هو النهارده مفتاح السر النهارده، والكلمه النهارده للجنب الشمال في نادي دمياط. انتقلت لليمين لحسام حسن. الطوليه العميقه حسام حسن في نص الملعب عند الزغبي لحسام مره ثانيه. حسام لهيثم. التوقيفه والباص. شوف الباص عامل ازاي. يا سلام يا ابني. حسام حسن هجمه، قد يكون هناك تسجيل، لكن التشتيت وتطلع الكوره من التماس. ضغط دمياطي، هجمه شمال هجمه يمين. يا ترى مين عنده خبر اليقين؟ هجمه شمال هجمه يمين. من سيحصل؟ من سياتي بالخبر؟ من سيكون صاحب الكلمه الاولى النهارده في اللقاء النهارده؟ لكن عبد الرحيم محمد والتشتيته مره ثانيه. ضغط دمياطي من الشمال واليمين. ضربه الركنيه رايح لها ابو الحمد. محمود السعيد لعب بشماله عشان تاخد اللفه، رجع تاني، لكن تسلل وطولت منه ولا ضربه حره مباشره. تسلل، ضربه حره مباشره. وليد السنوسي. الزغبي مرة ثانية، حط الزغبي في العمق المرة دي عند عمرو السعيدي. استقبل عمرو السعيدي، لسه مين يفتح له؟ حط ثاني للزغبي. العرضية فين؟ الرأسية، تبحث عن رأسية، لكن تروح عند عصام بعيد ويفتح على كورته. عصام رجع من اخر نقطة. التميمي والتميمي. يا سلام. عدى وشاط، اخترق، صوب، سدد. يا سلام. كاد ان يهدف لو هزت الشباك وانتزعت الارض لكان هدف عالمي النهارده من سمير التميمي. يا سلام يا تميمي. الضميطة يقتربون، الضميطة يستحوذون، الضميطة يصوبون، يسددون، يخترقون دفاعات غزل السويس. اعزائي المشاهدين والمتابعين، ما زال العنوان والمنشط الرئيسي التعادل السلبي ما بين دمياط وغزل السويس هو لقاءات الدوري المصري. ممتاز القسم الثاني. استخلصها الولد، استخلصها الزغبي. حط الزغبي عند هيثم والزغبي. وقف ثاني هيثم السعيدي. عمرو صبحي. لكن المره دي انتزع صافره حكمنا، حكم وسط الميدان كابتن وليد الصياد. يا سلام. بطاقه صفراء للتميمي. التميمي 10. يبقى الكيلاني والتميمي بطاقتين. يتعادل الفريقان في النتيجة ويتعادل في البطاقات الصفراء. لكن ماتش ممتع والله، ماتش ممتع. بيقدموا لنا تابلو جميل جدا بقيادة النجم الكبير كابتن حسام جويبة المدير الفني لنادي دمياط، النجم الكبير كابتن سعيد عطا المدير الفني لنادي غزل السويس. لكن دمياط تقترب من التهديف،
ضربة حرة مباشرة. حامد ابو الحمد هيسيبها لعصام. عصام رأسية هيثم السعيدي ولسه في منطقة الجزاء وحوارات والتسديدة تسديدة جميلة والله، لكن تروح الكرة في نص الملعب مرة ثانية. دمياط ضغطة، الضغط يولد الأخطاء. السعيدي عدى لكن التاكلينج يا سلام يا سلام يا عبد الرحيم يا محمد يا سلام، والتاكلينج ضربة ركنية بالطول والعرض. الضمايطة امتلكوا الأرض بالعرض والطول، الضمايطة يبحثون عن الجول، لكن بقول لحضراتكم مباراة كبيرة. هدف واحد يكفي لفك لوغاريتمات هذا اللقاء اعزائي المشاهدين والمتابعين. مرة ثانية محمود السعيد يظهر في الكاد. السعيد لابو الحمد والسعيد، لكن تعددت الرميات الضربات رميات التماس، تطلع الكرة رمي التماس لفريق نادي غزل السويس. الاحمر والابيض دائما لقاء مثير، الاحمر والابيض دائما لقاء الكبار. التعادل السلبي هو العنوان والمنشط الرئيسي اعزائي المشاهدين والمتابعين حتى الان. هذا المره دي العميقه، المره دي عمرو صبحي وقف على كورته. صبحي لسه صبحي وسط 2 وسط 3. بقول لحضراتكم الكتره بتغلب الشطاره والمهاره والشجاعه. ضربه حره مباشره لنادي دمياط، لنادي دمياط. لكن والله عاجبني النهارده يعني لعيبه كتيره جدا، يمكن حامد ابو الحمد الاكثر تحركا. التميمي لاعب التميمي، الكره طوليه لنادي دمياط من الجنب اليمين، والهدف الضمايطه يتقدمون. عملها عمرو صبحي الكره طوليه لنادي دمياط من الجنب اليمين، والهدف الضمايطه يتقدمون. عملها عمرو صبحي الكره طوليه لنادي دمياط من الجنب اليمين، والهدف الضمايطه يتقدمون. عملها عمرو صبحي يلقي بالكلمه الاولى النهارده، هز الشباك وانتزع الاهات وتغيرت العناوين والمنشطات. عمرو صبحي راس حربة نادي دمياط يغير كل عناوين ومنشطات اللقاء اعزائي المشاهدين والمتابعين. اذا واحد دمياط لا شيء نادي غزل السويس. نادي غزل السويس. بقول لحضراتكم هدف واحد يكفي لفك اللوغاريتمات. هنشوف مع حضراتكم بقى، خلاص ما عادش تحفظات، الكل هيلعب حر. الغزل السويس هتفك بقى التكتل الدفاعي، في المقابل نادي دمياط عايزه تعزز الهدف او تحافظ على الهدف. هنشوف مع حضراتكم المباراة على طريقة الكبار، المباراة على طريقة الابيض والاحمر المصري. مباراة كبيرة، الضمايطة يتقدمون على غزل السويس. اذا 1-0 اعزائي المشاهدين والمتابعين في مباراة الدوري المصري الممتاز، اولى مباريات الدوري المصري الممتاز بنادي دمياط النهارده. لكن ماتش كبير والله النهارده، عمل مجهودات كبيره جدا مراقب الحكام النهارده كابتن سيد العربي من منطقه بورسعيد، كابتن سيد العزبي من منطقه بورسعيد. تروح الكره الثانيه عند العشري الطوليه. لا عايزين نشوف بقى، لا تفرق كتير لما تكون الكره على الارض، نستمتع ويستمتع الجمهور. عايزين نقول الكره ادى سيسي، حط سيسي وطلع نبيل عبد المقصود وحسام. ضربة حرة مباشرة نبيل عبد المقصود. بدأ خلاص زي ما قلت لحضراتكم. غزل السويس هتبادل نادي دمياط، الهجمات. ضربة حرة مباشرة، احد الحلول الموصلة اعزائي المشاهدين والمتابعين لمنصات التتويج والحصول على 3 نقاط. ضربة ركنية مرة ثانية لنادي غزل السويس. بقول لحضراتكم نبيل عبد المقصود بدأوا يظهروا، بدأوا يعودوا للقاء مرة ثانية. بيتقدم عبد الرحيم محمد، نبيل عبد المقصود ونبيل عبد المقصود على البعيدة. نبيل عبد المقصود ولسه الكرة في الملعب، لكن تطلع الكرة ضربة ركنية من الجنب اليمين مرة ثانية. تعددت الركنيات في الدقيقة الأخيرة من المباراة. غزل السويس مرة ثانية. كمال تيسير ضربة ركنية. بقول لحضراتكم تيسير عمل الركنية، مين يحط لكن هو ركب الكرة صاحب لغة الكرة، لكن حطها جنب الأيمن الشمال. ضربة مرمى.
المرمى عارفين العسري تمام. كده معاك كده معاك. اسماعيل صادق حارس مرمى غازي السويس. مستعجلين يعني في فرق. هذا سيسي مره ثانيه في سيسي، لكن ضربه حره مباشره الحكم ادى الفرصه، لكن رجع في الكره ثاني فبيرجع الكره ثاني. لكن والله النهارده لازم نذكر النهارده لجنه المسابقات، لازم نذكر العميد مهندس عادل عبد الحليم، لازم نذكر الكابتن حسين الذكر الله من منطقه طبعا مندوبين على اتحاد الكره منطقه نادي دمياط لجنه المسابقات النهارده، كابتن علاء نبيه مراقب اللقاء النهارده، وكابتن السيد عبد الله الحكم الرابع، كابتن سعيد العزبي مراقب الحكام النهارده من منطقه بورسعيد. بقول لحضراتكم النهارده يعني الكل فرحان يا جماعه، الكل فرحان، لجنه المسابقات، لجنه حكام، مراقبين اللقاءات، مدربين، لاعبين، حتى الجماهير المحرومه انها تحضر النهارده، الكل سعيد، الكل فرحان. العميقه لكن براحته جدا علي عبد الرحيم بقول لحضراتكم الكل فرحان. والله كرة القدم دي حاجة تانية خالص، عايزين الثورة الكروية تعود مرة أخرى إلى مصر يا جماعة، نرجع تاني نستمتع ونقول نرجع وعشان الإهات تطلع والنداءات تطلع. يا سلام دمياط 2-3 ممكن يعملها تاني عمرو صبحي. يا سلام القايم صاحي مش نايم، يتصدى القايم لعمرو صبحي، تطلع كرة ضربة مرمى. يا سلام يا عمرو يا صبحي، لعيب حاوي وللترقيص غاوي وللتصويبات بارع، وعلى فرحة جماهير دمياط النهارده ناوي عمرو صبحي. يا صبحي بقول لكم النهارده الكرة اللي فاتت القايم صاحي مش نايم، العبوا وفرحوهم النهارده. طبعا مفيش جمهور لكن موجود في المقصورة الرئيسية الكابتن الاستاذ محمد ابو جنبه رئيس نادي دمياط. الراجل سعيد، الراجل فرحان، الراجل مبسوط بالاداء فعلا. نادي دمياط مستحوذ. بقول لحضراتكم بالطول والعرض الضميطه امتلكوا الارض بالعرض والطول، الضميطه عاوزين يعززوا الجول. ضربه مرمى اسماعيل صادق لعب الكره قدام اسماعيل لسه. يعني انا بقول لحضراتكم تفرق كتير جدا يا جماعه لما تلاعب بري. شوفوا بقى الفرق هنا، شوفوا الفرق دمياط بيقف على كورتها، بترجع من رجل لرجل. هو هنا الفرق هنا 31. حسام حسن حط في ظهره، سلام على الخبره، اخترق، دخل، خد القرار، انتزع القرار والصافره والبطاقه لكمال تيسير رقم 13 نادي غزل السويس. اذا بطاقه صفراء الثانيه لنادي غزل السويس. لكن الضميطه والله يعني في اللقطه الاخيره ده حسام حسن حطه في ظهره بشكل مناسب جدا، كان عنده المساحه، كان عنده ممكن يخترق، كان ممكن يصوب، لكن ضربه حره مباشره. ماتش كبير، ماتش جميل ما بين نادي دمياط ونادي غزل السويس. ايوه كده عايزين نقول كابتن السيد عبد الله الحكم الرابع بيسجل معانا الكارت. يا ترى يلعبها حامد ابو الحمد من مره واحده؟ يا ترى حامد ابو الحمد هيعملها من مره واحده؟ حطها ابو الحمد على القريبه، لكن يعني نقول فيها ضعيفه ما فيش كلام. الكل بينفعل، والله الكل بينفعل بره. كابتن اسماعيل العراقي عضو مجلس اداره نادي دمياط بينفعل مع الكره اللي فاتت. لكن والله شوفوا تفرق كتير يا جماعه، تفرق كتير جدا ان احنا نشوف زي ما بنشوف كره القدم المصريه العوده للانتاج. نحن النهارده تعود مصر للانتاج مره اخرى. كره القدم ايوه صناعه. سيسي جان جاك سيسي خط سي لتام سير ديوب. النهارده السنغال وكوت ديفوار النهارده موجودين النهارده مع نادي غزل السويس. جان جاك سيسي في نص الملعب، تام سير ديوب لعيب راس الحربه، طبعا واحد من السنغال واحد من كوت ديفوار. شوفوا بيحط ازاي. ادى هيثم السعيدي، هيثم بقول لحضراتكم السعيدي تاني، لكن تروح المره دي الكره عند تام سير ديوب. جان جاك سيسي يرجع سيسي، محمد بدوي التوزيع على البدوي في نص الملعب عند غريب محمود، تاني الطوليه، تاني بدون عنوان، تاني الكره تطلع فاتت راحت خلاص. رمي التماس لنادي دمياط، ايه الجمال ده، ايه الحلاوه دي. بقول لكم حاجه كبيره، حاجه جميله يا جماعه، حاجه جميله. النهارده هنشوف هدف وكره في العارضه لنادي دمياط. السعيدي
الصعيدي عايز وزنه يعني يقل حاجه بسيطه جدا، لكن لاعب مهاراته عاليه جدا، عامل اللي عليه. جان جاك سيسي في نص الملعب مره ثانيه عند محمد بدوي، نص ملعب فريق غزل السويس. توصل الكره عند تمسير ديوب، تمسير ديوب العاشري وضربه حره مباشره لنادي دمياط من نص ملعب، من نصف الملعب تماما. محمود السعيد ترجع تاني محمود السعيد لعصام بعيد. عصام بعيد لاعب الكره على الطوليه الاماميه، ما تلاقيش اي حد غير نبيل عبد المقصود اللي تطلع منه ضربه ركنيه. شوفوا حضراتكم، شوفوا اللقطه اللي فاتت تدل على سير اللقاء، يعني في اضطراب، في عدم ثقه في صفوف نادي غزل السويس. اللعيب لوحده جدا والكره منطقه طويله وبعيده جدا، ولكن تطلع منهم ضربه ركنيه. ضربه ركنيه. ابو الحمد عمل الركنيه، والسعيد وعمرو صبحي، عمرو طوليه لكن الرأسيه ما كانتش مظبوطه، ضربه مرمى. بينفعل والله الحضور القليل النهارده من نادي دمياط. الاستاذ محمد ابو جنبه رئيس النادي، كابتن محمد ماريا، الاستاذه عائشه شطه، الكابتن العربي عاشور اللي بيعتذر النهارده، كابتن عربي عاشور، كابتن اسماعيل العراقي. ضربه حره مباشره. مين النهارده بقى القوات الكرويه الاحتياطيه؟ ماذا سيفعل كابتن حسام غويبه؟ ماذا سيفعل كابتن سعيد عطا؟ القوات الكرويه الاحتياطيه على دكه البدلاء. يا ترى يعني لحد دلوقتي نادي دمياط ماشي بشكل مناسب وشكل مظبوط، متقدم في اللقاء، مستحوذ على الاداء. نادي غزل السويس ماذا هو فعل كابتن سعيد عطا في احداث المتبقيه من الشوط الاول واحداث الشوط الثاني؟ يلا سيسي والتصويبه، لكن العاشري واقف، العاشري ومتمركز، واخد البوزيشن بتاعه على اعلى مستوى. تطلع الكوره رامي التماس راح تيسير عبد الفتاح، تيسير وكمال براحتهم جدا في نص الملعب عند سيسي والعميقه، لكن تطلع الكوره رامي التماس مره ثانيه. سيسي مرة ثانية، لكن القطها سمير التميمي عند هيثم الصعيدي. اعزائي المشاهدين والمتابعين، داخلين على الدقيقة 28 من احداث الشوط الاول، والتقدم لنادي دمياط بهدف عمرو صبحي في الدقيقة 19 من احداث الشوط. سيسي لتمسير ديوب لسيسي. اذا باص كروي افريقي في نص الملعب مره ثانيه، تتاخد مره ثانيه، لكن تروح نبيل عبد المقصود لسيسي. اول مره يطلع عبد الرحيم، اول مره بيوزع لكن بدون عنوان تماما. المرتده ممكن المرتده محمود السعيد عند عمرو صبحي من الشمال لليمين، لكن ما كانتش مظبوطه. اسماعيل صادق، شفتوا الكره وجمالها، شفتوا الحياة الكروية وامكانياتها ومتعتها. كمال تيسير نزل له غريب محمود، لكن كمال تيسير في الامامية لغريب. سيسي والتميمي استخلصها، اتحطت الكرة عند دورة، لكن والله في الوقت والزمان حسام حسن ومطلع الكرة رامي التماس. حسين اسماعيل لسه ما شفناش منه. حسين اسماعيل طبعا لعيب كبير جدا وراس حربة كبير جدا في نادي غزل السويس، لكن حتى الان ما شفناش منه حاجة، نتيجة اللي هو دائما وباستمرار تحت الحصار من محمد العاشري. التصويبة المرة دي ارضية طولية من غريب محمود، لكن براحته جدا علي عبد الرحيم. بقول لحضراتكم لحد دلوقتي الولد عمرو صبحي ده يعني سوبر مهارات وامكانيات، عنده يعني كوكتيل من المهارات والامكانيات والفنيات بيقدمها لنا عمرو صبحي، وصاحب الهدف الاولاني هو رجل المباراة حتى الان، لكن لسه ما شفناش مين يكون الباسورد بتاع هذا اللقاء. هنشوف مع حضراتكم. ابراهيم عبد الفتاح عمل عرضية، شوفوا سيسي المرة دي، لكن يا سلام شوفوا الخبرة بتفرق. حسام حسن براحته جدا على علي عبد الرحيم. امامية في نص ملعب غزل السويس من اعلى نقطة، لكن تروح غريب محمود مرة ثانية. والمرة دي لمسة يد، ضربة حرة مباشرة لنادي غزل السويس. تروح ثاني لغريب محمود.
في نص الملعب غريب محمود عند تام سير ديوب، تروح الكرة حامد ابو الحمد، حامد ابو الحمد واقف براحته جدا حامد على كورته عند عصام بعيد، عصام بعيد يعني عصام بعيد لازم يمضي على كل كوره، لازم هو اللعيب اللي متمركز في نص الملعب، لعيب كبير جدا، نجم كبير، مش عايزه كلام، مش عايزه كلام. التميمي بيلعبوا بثقه، عندهم الثقه، لكن هو بيدوروا على هيثم السعيدي، تطلع الكوره تاني عند حسين اسماعيل، راحت لهيثم، هيثم في الجنب الشمال، هيثم في الجنب الشمال، ومحمد بدوي لعب المره دي العرضيه من اول لقطه يا راجل، من اول لقطه يا راجل. محمد الزغبي كان عايز ياخدها بوش رجله كده نشوفها في المقص اليمين، لكن الزغبي ما كانش واخد باله، ما توقعش انها تعدي، لكن ده كانت عايزه تصويبه، لكن هارد لك. حط الكره مره ثانيه نبيل عبد المقصود عند تام سير ديوب، العاشري فتح العاشري عند محمود السعيد في الشمال، عند عمرو صبحي وهيثم السعيدي، المره دي عند هيثم يا سلام، بيعدي الراجل، هو بيعدي يعني، لكن خلاص يعني هي المفروض نقول يعني من وان تاتش يعني اللمسه الاخيره كده، لكن عنده المهاره، بيقدر يخترق ويقدر يعدي، لعيب كنترول عنده يعني هاي كنترول على الكوره، كنترول عالي جدا على الكوره. كابتن هيثم السعيدي راس الحربه لنادي دمياط، ضربه ركنيه، دمياط تعود الى الضغط مره ثانيه، ضربه ركنيه لنادي دمياط من الجنب الشمال، اتلعبت من الجنب الشمال لكن براحته جدا غريب محمود لسيسي في نص الملعب مره ثانيه، لسه كوره حائره كده وتطلع كوره ضربه ركنيه، ما يطلعها نبيل عبد المقصود، الركنيه لنادي دمياط. تعددت الضربات الركنيه لنادي دمياط، ضغط دمياطي يعني ضربه ركنيه مره شمال مره يمين، مين عنده الخبر اليقين، مين يهدف، مين يصوب، مين يهز الشباك، من ينتزع الاهات. الركنيه حامد ابو الحمد، المره دي على القريبه، حامد ابو الحمد، تروح الكوره عند كمال تيسير، اتنقل كمال تيسير والله من اليمين الى الشمال، تام سير ديوب ومعاه احمد دوره براحته جدا، لكن تروح بيخطأ مس باص، تروح لدوره مره ثانيه، يلعب دوره الطوليه الاماميه في نص الملعب عند عمرو صبحي، سمير التميمي لصبحي، كان يقدر يطلع صبحي في اللقطه اللي فاتت ابو الحمد لكن اتاخروا، تطلع الكوره تاني يعني كوره طوليه هنا وكوره طوليه هنا. محمود السعيد الكوره حائره الكوره ما بين اللاعبين، طوليه تاني مره ثانيه، احمد دوره بيطلع مبدأ السلامه، احمد دوره لكره رمي التماس من الجنب الشمال، لكن والله بقول لكم دوره والعاشري في قلب منطقه او المساكين بتوع نادي دمياط لحد دلوقتي عاملين اللي عليهم. حاطط الارضيه، مين يتابع هناك، سمير التميمي، ما في غير التميمي تروح الكره لهيثم السعيدي، هو صعب جدا تخلص الكره منه، هيثم السعيدي عنده كنترول عالي جدا على الكوره، عارف هو بيعمل ايه. تاني غزل السويس، ايوه كده في هجمه منظمه، غزل السويس حط الكره على عبد الله سيسي بيوزع سيسي لكن بيخطأ المرتده، السرعه، عامل السرعه يفرق كتير، يفرق كتير السرعه، حط في الشمال هناك عند عمرو، لكن هو كان يقدر يوزع افضل من كده عند الزغبي في الجنب اليمين، لسه موجوده، لكن 2 على 4 صعب جدا الاختراق، 2 دمياط على 4، اتاخر لحد المساعده والمسانده برضه كالتالي كالعاده ابو الحمد بتصويبه سدد الراجل، يعني هي تصويبه باقتدار لكنها لم تحقق المنى ولم تحرز المنال، اذا ضربه مرمى عبد الرحيم محمد، يعني بنشكر والله الكابتن حماده سعد المستشار الاعلامي ومسؤول اداره الاعلام في نادي دمياط على المجهود الكبير اللي عامله معانا من ترتيبات واحداث لقاء وتشكيل واعداد كامل، يعني اعداد كامل والله النهارده معانا كابتن حماده سعد. كره في نص الملعب والطوليه، لكن العاشري خلاص، الولد العاشر ده من الدور الرابع، ولكن بعيده جدا يا تام سير ديوب، بعيده جدا السنغالي تام سير ديوب. العاشري الولد ده بدأ محمد العاشري في نادي مركز شباب الوسطاني في اقصى غرب محافظه دمياط، ثم انتقل الى نادي دمياط، وبعين كابتن حسام غويبه بعين الخبير الكروي جابه وحطه ولعبه، والولد النهارده عامل ماتش كبير. الزغبي
تروح الكرة تاني، بدأت خلاص نادي غزل السويس. حسين اسماعيل عايز مساندة، الولد ده عاوز مساندة حسين اسماعيل، لكن التاكلينج وتطلع الكرة رامي التماس. رامي التماس من الجنب اليمين. اعزائي المشاهدين والمتابعين، العنوان والمنشط الرئيسي حتى الان تقدم نادي دمياط بهدف لا شيء عن طريق اقدام عمرو صبحي في دقيقة 19 من احداث الشوط الاول. كمان يا حامد شويه جوه انت شويه. بص حامد هم خلاص يعني فريق نادي دمياط بدأ كده، هو عاوز يطلع في احداث الشوط الاولاني متقدم، تفرق معنويا كتير. تروح الكرة تاني عند تمسير ديوب، بيلعب في مساحة ضيقة جدا مع نبيل عبد المقصود، لكن تروح الكرة عند هيثم السعيدي. بقول لكم شوفوا الكنترول، وخد الفاول وانتزع الصافرة وخد الفاول. هو لعيب عنده القدرة، عنده الكنترول على الكرة هيثم السعيدي. ضربة حرة مباشرة. الابيض والاحمر، بقول لحضراتكم دائما لقاءات القمة الابيض والاحمر. النهارده شايفين يعني عصام بعيد، يعني هو بيربط منطقة الدفاع والهجوم الكروي. النهارده حط الكرة في الجنب اليمين مرة ثانية، الجنب اليمين حسام هيعمل ايه؟ حسام لسه، لكن رجع ورا عند عصام بعيد. بقول لكم عصام هو قايم بعملية الربط النهارده، واحد من كلمات السر النهارده في اللقاء، واحد من الباسورد في هذا اللقاء. لكن تطلع كرة طولية امامية دون خطورة تماما على مرمى دمياط علي عبد الرحيم. بقول لحضراتكم لحد دلوقتي لسه يعني شوفوا المهارة، شوفوا الواد خدها ازاي. بدأوا خلاص ياخدوا الثقة، بيلعبوا براحتهم جدا، بيرحبوا وهم مرتاحين جدا رغم النتيجة 1-0 في كرة القدم. مش مطمئنة ابدا، لسه شوط كامل والمتبقي من الشوط الاول. لكن هل اللياقة سوف تؤثر على نتيجة هذا اللقاء؟ هنشوف مع حضراتكم. تمسير ديوب بيرجع عند حسين اسماعيل يرجع الكرة عند نبيل عبد المقصود من الشمال لليمين، بيغير اللعب هناك في اقصى اليمين عند كمال تيسير، لكن تروح الكرة لعلي عبد الرحيم حارس مرمى دمياط، لكن تطلع وتطلع ضربة ركنية. الركنية لنادي غزل السويس من الجنب اليمين، على التنفيذ ابراهيم عبد الفتاح. عمل العرضية، ترجع مرة ثانية براحته جدا ابراهيم من الجنب اليمين، عدى بمهارة الراجل، عمل عرضية المرة دي فيها الخطورة، لكن تعدي من الكل كان طالع والله كيلاني وكان طالع غريب محمود، لكن تعدي من الكل وضربة مرمى لنادي دمياط. بدأ اللقاء يكون سجال ما بين الفريقين مرة ثانية، هجمة هنا وهجمة هنا. التقدم الدمياطي 1-0 عن طريق عمرو صبحي في دقيقة 19 من احداث الشوط الاول. لكن حتى الان كابتن وليد الصياد والسنوسي ومحمد جمال قايمين يعني بمباراة تحكيمية على اعلى مستوى، بيساندوا من بره كابتن السيد عبد الله الحكم الرابع. بقول لحضراتكم النهارده مجهودات كبيرة جدا، ولجنة المسابقات عميد مهندس عادل عبد الحليم رئيس لجنة المسابقات، والكابتن حسين ذكر الله مدير المنطقة، كابتن علاء نبيه مراقب اللقاء من منطقة كفر الشيخ. نص الملعب مرة ثانية، المرة دي سيسي طلع بقى كمال تيسير اتنقل كمال تيسير من الجنب اليمين الى الجنب الشمال، لكن تطلع الكورة ضربة ركنية، ضربة رمي تماس والله من الجنب الشمال لنادي غزل السويس. بدأ السويس كده، بقول لحضراتكم اللعب في نص ملعب دمياط بقاله حوالي 5 دقايق للسويس في احداث الشوط الاول، في 5 دقايق الاخيرة في النص الثاني. سيسي ترجع عند نبيل عبد المقصود، رفعها لكن بدون عنوان، ما تلاقيش اي حد غير علي عبد الرحيم. هنا بقى تفرق اللعيب الخبرة، اللعيب اللي يقدر يعدي بال5 دقايق المتبقية من احداث الشوط الاولاني. سمير التميمي وعصام بعيد عايزين يقفوا كده، زي يمكن حضراتكم سامعين كابتن حسام وهو بيقول لهم اقف على كورتك وامسك الكوره في نص الملعب، العب الباص من رجل لرجل. طبعا هنا بيدي ثقه اللعيبه، بيعود لاحداث اللقاء مره ثانيه، لكن والله سلام غزل السويس حطها الراجل، حطها فيها الخطوره. تيسير معدي تيسير، لسه ممكن كمال تيسير، لكن يطلعها احمد دوره، تطلع رامي التماس. خلاص بقول لحضراتكم بدأ غزل السويس يمتلك زمام وسط الملعب، بدأ يسيطر مرة ثانية، واللعب ينتقل تماما في ال5 دقايق الأخيرة إلى ملعب نادي دمياط. اتلعبت رمي التماس، سيسي لكن تطول منه، تطلع كرة رمي التماس لنادي دمياط. هنشوف بقى هنا عصام بقيت والتميمي هيعملوا ايه، هيقدروا يقفوا على الكرة مرة ثانية، ولا غريب محمود وسيسي هيعملوا ايه في نادي غزل السويس. ثاني استخلصها عمرو صبحي
عمرو صبحي الحامد ابو الحمد عنده المساحه وعنده المهاره، لكن تروح الكره ثاني عند ابراهيم عبد الفتاح، يقدر يصوب ويقدر ابراهيم عبد الفتاح يصوب، تصويبه قويه يا سلام، اخترق الولد صوب، كاد ان يهدف لكن تطلع الكره ضربه مرمى. بدات التصويبات بقول لحضراتكم من نادي غزل السويس على مرمى دمياط، السويس ودمياط، يعني نقول خط القناه والبحر الابيض المتوسط. فوق من اعلى نقطه عبد الرحيم محمد، عبد الرحيم في نص الملعب تاني سيسي، بدا يظهر سيسي كتير، بدا يكون في الكادر على طول هو غريب محمود، امتلك فريق غزل السويس في الخمس دقايق الاخيره نص الملعب، تروح عند هيثم السعيدي لو استخلصها لو عدى لكن وليد الصياد حكمنا حكم وسط الميدان وصافره وضربه حره مباشره. اتلعبت البسرعه المباشره عند سيسي، بدا تاني اهو تشوفوا خلاص بدا يقوم بدور البلاي ميكر. اعزائي المشاهدين والمتابعين، هو عايزين كده، عايزين يعني غزل السويس محتاجها من اول اللقاء، لعيب يقف على الكوره، لعيب يوزع. لعبت الكوره في اليمين هناك عند الكيلاني انتقل الكيلاني من الشمال الى اليمين، وانتقل تيسير من كمال تيسير من اليمين الى الشمال، عمل تبديل داخل الملعب او تغيير داخل الملعب. لعبت الكوره مره ثانيه غريب محمود لسيسي، بقول لحضراتكم خلاص بنسمع اسمائهم كتير جدا. نبيل عبد المقصود، نبيل واخد الحل واخد القرار واستبعد كل الحلول، واخد الحل الفردي نبيل عبد المقصود، لكن تطلع الكوره ضربه مرمى. العنوان والمنشط الرئيسي تقدم نادي دمياط على نادي غزل السويس حتى الان من احداث الشوط الاول، في الدقيقه 40 من احداث الشوط الاول، 5 دقائق تفصلنا عن احداث الشوط الاول، والتقدم لفريق نادي دمياط في في غياب جماهيري نتيجه طبعا قرار الاتحاد المصري لكره القدم استخلاصها محمد بدوي، لكن بدا عدم الرضا يظهر على وجه الاستاذ محمد ابو جنبه رئيس نادي دمياط. ولا حضراتكم النهارده مجلس الاداره موجود في المقصوره الرئيسيه، استاذ محمد ابو جنبه، استاذ محمد ماريا، استاذ عائشه شطه، استاذ اسماعيل العراقي، النهارده كلهم موجودين. الملعب النهارده ملعب نادي دمياط ومتقدمين بهدف. سمير التميمي يرجع العاشري، واضح ان هيحصل تبديل، لكن تاني سمير التميمي رجع التميمي تاني عند دورة. عصام بعيد، بيدوروا هم على هيثم السعيدي عشان يدوا، هو بيحط الكرة تحت رجله بشكل كويس، بيقدر يحتفظ بالكرة ويعمل كنترول، بيقدر يعدي، ويعني في اسوأ الظروف بياخد فاول زي ما حصل اكتر من مرة. المرة دي بقى معدي، لكن هي تعدية كده راحت تاني لهيثم السعيدي معدي، لكن استخلصها ابراهيم عبد الفتاح. يا سلام استخلصها الولد بمهارة ابراهيم عبد الفتاح، تكتيك عالي جدا بيلعب بيه النهارده فريق نادي دمياط، فريق نادي غزل السويس في الربع ساعة الاخيرة. حط الكرة تاني، اتحط الكرة عند كمال المرتدة هنا، لكن هم بيلعبوا بهدوء اعصاب اكتر، شايفين ان فريق غزل السويس متحفز، فعلشان كده بيحاولوا بلغة الكرة يموتوا الماتش في الخمس دقايق الاخيرة من الشوط الاول. بيشير حكمنا الرابع كابتن السيد عبد الله، حكمنا الرابع بيشير الى دقيقة واحدة وقت محتسب بدل الضائع من احداث الشوط الاول. اذا دقيقة واحدة وقت محتسب بدل ضائع، الجول بيجي في لحظة اعزائي المشاهدين والمتابعين. العنوان والمانشيت الرئيسي حتى الان هو تقدم نادي دمياط على نادي غزل السويس بهدف على طريق اقدام عمرو صبحي في الدقيقة 19 من احداث هذا الشوط. لعبت الكرة بسرعة عند كمال تيسير في نص الملعب مرة ثانية. غريب محمود نبيل عبد المقصود، لكن تروح الكرة ثاني عند سيسي سير تامديو، حط الكرة السندة عند غريب محمود، الباصة ديوب هيعمل ايه، لكن برايح في علي عبد الرحيم حارس مرمى دمياط. يا راجل معاه حارس المرمى زي ما حضراتكم عارفين، يعني معاه حق الفيتو الكروي، ممنوع الاقتراب، ممنوع اللمس. علي عبد الرحيم اي حارس مرمى بقول لحضراتكم ده حقه فيتو كروي، ممنوع تماما الاصطدام والالتماس بحارس المرمى، اي نوع من انواع الخشونة او العنف. لكن والله
في احداث هذا الشوط. ملخصه كده في احداث الشوط الاولاني، نادي دمياط ضغط في الربع ساعه الاولى بشكل يعني في الثلث ساعه الاولى عن مباراه رائعه الى ان جاء الهدف الاول في دقيقه 19 عن اقدام عمرو صبحي. بعد كده خلاص بدأ الكرة تبقى سجال ما بين الفريقين. واعزائي المشاهدين والمتابعين، صافرة كابتن وليد الصياد عشان ينتهي الشوط الاول بتقدم نادي دمياط بهدف لا شيء، الى ان نلتقي في الشوط الثاني. تقبلوا كل تحياتي المعلق الرياضي فؤاد بسيوني. الاولاني انتهى اللقاء بتقدم نادي انتهى الشوط الاولاني بتقدم نادي دمياط بهدف عن طريق عمرو صبحي في دقيقه 19 من الشوط الاول. ملخص الشوط الاول: سيطره كامله من نادي دمياط في النص ساعه الاولى من احداث اللقاء، كانت نتيجتها الهدف اللي سجله عمرو صبحي. ثم كان اللقاء سجال ما بين غزل السويسي اللي كان بدا يظهر في الكادر في الربع ساعه الاخيره من احداث الشوط الاول ولعب في منطقه دمياط، ولكن انتهى الشوط الاولاني بعنوان ومنشط رئيسي هو التقدم الدمياطي بهدف لا شيء. المره دي هنشوف في الشوط الثاني طالع حامد ابو الحمد اللي كان له باع ودراع على طريقه الكره في الشوط الاول. واضح ان في اصابه، ان شاء الله تكون سليمه، ان شاء الله تكون سليمه لحامد ابو الحمد، واحد من اللعيبه الكبار جدا. لسه بقول عليه انه عمل اللي عليه في احداث الشوط الاول. لسه بقول ان مجهودات كبيره جدا عملها الامن هنا في دمياط. بنقدم كل الشكر للواء عثمان عبد الحليم، كل الشكر للعميد محمد غنيم، وطبعا المجهودات الكبيره مع الكابتن محمد ابو جنبه للوصول الى هذا اللقاء. وكانت مشكلات كبيره جدا في الملاعب المؤمنه زي ما حضراتكم عارفين، ولكن والله يعني مش قادرين نقول عيب ان نقول ان يعني نتمنى ان الجمهور يكون هو الحارس والحامي لهذه اللقاءات. على اي حال نرجع تاني لاحداث المباراه. بقول لكن كان لازم نقول ندي لكل واحد فضله وندي لكل واحد دوره، ونقول قد ايه محمد ابو جنبه وقد ايه مجلس اداره نادي دمياط، كابتن عرب عاشور، كابتن محمد ماريا، الاستاذ عائشه شاطر الموجودين النهارده، كابتن اسماعيل العراقي اللي موجودين في الملعب، قد ايه تعبوا. وكنت شاهد في بعض الاحداث ويومين خلال يومين كاملين وتحركات رئيس النادي الاستاذ محمد ابو جنبه مع القيادات الامنيه في محافظه دمياط الى ان توصلوا الى ان يكون ملعب راس البر اللي بيستضيفنا النهارده ويستضيف هذا اللقاء وملعب نادي دمياط الجديده وملعب الزرقاء هم اللي هيشيلوا وهم اللي هيغطوا مباريات الدوري الممتاز ب او دوري الدرجه الثانيه الممتاز لمجموعه دمياط. احنا عارفين دمياط والزرقاء وميت الخولي. المره دي هنشوف غريب محمود في الشوط الاولاني ما ظهرش في النص ساعه الاولانيه، لكن بدا يظهر تاني في الكادر في النصف ساعه الاخيره، في الربع ساعه الاخيره من احداث الشوط الاول، وهو عبد الله سيسي في نص الملعب. هنشوف مع حضراتكم بقى اول ضربه مرمى لفريق لنادي دمياط علي عبد الرحيم. هنشوف علي عبد الرحيم هيعمل ايه نادي دمياط، ماذا يفعل كابتن حسام غويبه المدير الفني لنادي دمياط. عمل لقاء كبير جدا
في احداث الشوط الاول ومجهود كبير. يعني انا اتوقع ان دمياط ان بقي دمياط بهذا الحال على النص ساعه الاولى يقدر يخرج بمباراه ويقدر يصل الى الكبار والى منصات التتويج في الدوري المصري الممتاز باذن الله. نادي غزل السويس بيحاول عن طريق كابتن سعيد عطا، ولكن الواقع في الشوط الاولاني كان بيقول ان دمياط هي الافضل هي الاحسن، دمياط هي التي تقدمت. اذا النتيجه والاداء كان في صالح دمياط في احداث الشوط الاول. هنشوف معطيات الشوط الثاني، هنشوف المنطقه الفنيه، منطقه اداره العمليات الكرويه ما بين كابتن حسام غويبه وكابتن سعيد عطا. هنشوف دقة البدلاء، القوات الكروية الاحتياطية هيكون لها دور في احداث الشوط الثاني، واللياقة البدنية يا ترى هتكون لمين؟ عارفين ان احنا يعني اللعيبة دخلت في يعني لخبطة كده في بداية الدوري. هيتلعب الكرة على في نص الملعب من اعلى نقطة، تاني مرة تانية دورة احمد حلمي، دورة التوقيف المعرض عند عصام بعيد، لكن دورة مرة تانية وحامد ابو الحمد. واضح ان الكرة طبعا هتطلع بره لاني واقع على الارض لاعب نادي دمياط احمد حلمي، دورة نتيجة الاحتكاك في اللقطة الاخيرة. كابتن وليد الصياد حكم اللقاء النهارده. بقول لحضراتكم يعني طاقم التحكيم كان يعني بتقدير مقنع مبدع فنان طاقم التحكيم في الشوط الاولاني. حكمنا حكم وسط الميدان، وزي ما قلت لحضراتكم طبعا مراقب اللقاء كابتن علاء نبيه مراقب المباراة، مجهود كبير عمله جدا كابتن علاء الى ان وصلنا الى الشكل الجميل في الشوط الاولاني، وان شاء الله في الشوط الثاني عشان الدنيا تمشي بقى، عشان نقول ونعيد ونزيد، عشان الكرة ترجع، عشان الجماهير تستمتع، عشان الكل يبص. النهارده انا في وجهة نظري هي كرة ولكنها صناعة، ولكن النهارده بتبدأ عجلة الانتاج في الحياة المصرية، ونتمنى عودة الدوري المصري ممتاز باذن الله. لعبة الكرة يا سلام على الاخلاق. نادي غزل السويس بترجع ورا عند محمود السعيد نزل تاني احمد حلمي، دورة احمد حلمي، السعيد العاشري اللونج باص، العاشري بيلعب الطولية. طبعا ما بيستمتعش الجمهور، يعني دي بتبقى لها توقيتاتها ولها يعني ظروفها الكرات الطولية ديت، لكن احنا عايزين نستمتع من رجل لرجل. تاني ضربة رامي التماسي اتلعبت ابراهيم عبد الرحيم على طول عند تمسير ديوب، لكن تطلع كرة والتحجيزة كده وضربة حرة غير مباشرة بيرفع كابتن السنوسي سعد السنوسي الراية، وصافرة كابتن وليد الصياد ضربة حرة مباشرة. ضربة حرة غير مباشرة لفريق نادي دمياط. على التنفيذ محمود السعيد، سابها محمود العاشري. الامامية عند حامد ابو الحمد، تطلع كرة رمي التماس مرة تانية لصالح نادي غزل السويس. رمي التماس لغزل السويس. يلا عمرو بقى حميد لو رمي التماس نادي غزل السويس. ايوه كده اتلعبت الكرة بسرعة عند 18. لعب الكرة لسه هم بيحاولوا طبعا فريق نادي غزل السويس انه يخترق من نص الملعب. ايوه دارك يا سلام يا درة. من الجنب اليمين اتلعبت العرضية، لكن يا سلام عبد الرحيم محمد في الجنب اليمين مرة ثانية. الزغبي والتصويبة المرة دي، لكن تروح عند حامد ابو الحمد في الجنب الشمال، ولسه كرة في الملعب، لكن طولت راحت هربت فاتت. ضربة مرمى احمد الكلالي. يلا حامد يلا يا حامد. ضربة مرمى اسماعيل صادق. اتلعبت بسرعة عند حامد ابو الحمد، يقدر يخش منطقة الجزاء، والتصويبة ما كانش جسمه معدول، التصويبة كاد ان يعزز، كاد ان يغير، كاد ان يسجل اللاعب حامد ابو الحمد في التصويبة اللي فاتت، لكن تطلع كرة ضربة مرمى. اتلعب بسرعة. شوفوا بقى التوقيفة. الكيلاني سيسي جان جاك سيسي، يفتح سيسي عند كمال تيسير نبيل عبد المقصود وكمال تيسير من الجنب الشمال. هيعمل ايه؟ يعمل عرضية، وعمل عرضية فين ومن على نقطة، لكن لسه والكيلاني من تاني، لكن محمود السعيد طلع الضربة الركنية ولا بينفعل طبعا مفيش كلام. كابتن محمد ابو جنب رئيس نادي دمياط مع كل كوره. لعبت الكوره مره ثانيه ولسه، لكن تمسير ديوب بدا يظهر
اصوات المدربين من بره. غريب محمود بيفتح غريب محمود عند تيسير هنشوف هيعمل ايه من الجنب الشمال. بيطلعه مره ثانيه، بيطلع نبيل عبد المقصود. نبيل عبد المقصود، لكن حسام حسن وبدون عنوان تماما. ورامي التماس جاهز الفني لنادي دمياط كابتن حسام جويبه المدير الفني، كابتن رضا عبد الرازق المدرب العام، كابتن عزت عبد الرازق حارس المرمى مدرب حراس المرمى، كابتن هشام بزوم المدير الاداري، كابتن اسماعيل العراقي طبعا المشرف العام على الكره، كابتن شادي قويمه على العلاج الطبيعي، كابتن عادل العدوي علاج طبيعي. بقول لحضراتكم الجهاز الفني كامل لنادي دمياط، كابتن حماده سعد المنسق الاعلامي لنادي دمياط، ومنظومه مكتمله طبعا بيقودها مجلس الاداره بقياده الاستاذ محمد ابو جنبه رئيس مجلس اداره نادي دمياط. ضربه حره مباشره، لكن على عكس الشوط الاول تماما. فيها الخطوره رأسيه كادت ان تغير حسابات حسام غويبه، وكادت ان تغير حسابات كابتن سعيد عطا المدير الفني. بدأت توجيهاته تبان لفريق غزل السويس. ضربة مرمى على عبد الرحيم علي في نص الملعب. على عبد الرحيم من اعلى نقطة هيثم السعيدي وصبحي عملوا شوط اول على مستوى عالي جدا، لكن المرة دي استخلصها نبيل عبد المقصود. لسه نبيل. وضربة حرة مباشرة كابتن وليد الصياد قريب جدا من الكورة. ضربة حرة مباشرة. مين هيكون كلمة السر في الشوط الثاني؟ مين هنشوف لسه مع حضراتكم. في طبعا نبيل عبد المقصود. نبيل عمل الطولية الأمامية عند حسين إسماعيل. حاول حسين إسماعيل في الشوط الأول لكن ما قدرش. لسه تاني وقف على كورته غريب محمود لكن توصل الكرة عند محمد العاشري، والعاشري مطلع الكرة. رامي التماس. بدأ اللقاء كده خلاص يبقى فيه شد ويبقى فيه جذب. بدأ اللقاء كده يخش الأجواء. الكرة سجال بالفريقين. غزل السويس ضاغط. دمياط تحاول تنظم صفوفها. حسين اسماعيل الجنب اليمين مرة ثانية. حسين خلاص. نبيل واخد العرضية تمسير ديوب، لكن تعدي الكرة وتروح لحارس المرمى علي عبد الرحيم. 1-0 اعزائي المشاهدين والمتابعين لنادي دمياط. واحداث الشوط الثاني، اول 5 دقايق من احداث الشوط الثاني. غازي السويس ضاغط من اعلى نقطة تاني. عمرو صبحي للصعيدي وحطها ولف جنبه. يا سلام بشماله حطها له على شماله، لكن ما تكملش، ما توصلش، ما تعديش خط المرمى. اسماعيل صادق حارس المرمى ينقذ تصويبة هيثم الصعيدي في اللقطة الأخيرة. حط تاني وحط من رجل عصام بعيد. عصام والصعيدي، لكن تطلع. يا سلام يا احمد يا حلمي يا دورة. لا خلاص، هجمة هنا المباراة على اشدها. الحماس داخل الملعب عالي جدا. كمان تيسير ويرجع كمان لسيسي. جاك سيسي في الجنب اليمين عند الكيلاني وابراهيم عبد الفتاح، لكن رامي التماس لنادي دمياط. هجمة هنا. الفريقين بيلعبوا يعني بيعتمدوا على الجنبين بشكل واضح جدا. بيعتمد فريق نادي دمياط على الجنب اللي فيه حامد ابو الحمد ومحمود السعيد. في المقابل هناك كمال تيسير ونبيل عبد المقصود في فريق نادي غزل السويس. لكن لحد الان يعني ما فيش اللعيب المحطه اللي في نص الملعب. يمكن كان في الشوط الاول كان عصام بعيد عمل الان بالدور ده في الشوط الاولاني كمحطه كده للربط ما بين وزارتي الهجوم والدفاع الكرويه في نادي دمياط. لكن لحد دلوقتي لسه بنشوف مع حضراتكم مين اللاعب هيكون من الجنب ولا اللعب من اختراق من منتصف الملعب. التميمي واقع على الارض. ان شاء الله تكون سليمه. ضربة حرة مباشرة. كابتن عربي عاشور بيعتذر النهارده عن الحضور نتيجة واجب عزاء. كابتن العربي حط الكورة، لكن لسه الخطورة يقدر يعملها والله ويخش عصام بعيد. عصام لكن مقطوعة تاني. سيسي
يعني بدأ اللعيب خلاص بيلعبوا مان تو مان، بدأت الضغط هنا يلعبوا على الضغط. انتوا عارفين حضراتكم الضغط بيولد الاخطاء. ضغط من فريق نادي دمياط، بدأوا يلعبوا راجل لراجل خلاص الفرقتين. كل فرقة طمعانة في احداث اللقاء، كل فرقة طمعانة في نقاط الثلاث نقاط للقاء. لكن هنشوف اللونج باص اهوت لفريق نادي غزل السويس. يعني اللونج باص احيانا بيكون اداة موصلة، لكن اللعب من رجل افضل. عدى عصام بعيد، عصام تلعب الكرة قدام ما تلاقيش غير اسماعيل صابر، اسماعيل صادق، اسماعيل حط اسماعيل عند نبيل عبد المقصود في الجنب الشمال. خلاص زي ما قلت لحضراتكم خلاص يمكن واضحه جدا بيلعبوا فريق غزل السويس من الجنب الشمال، بيميل عليهم سيسي من الجنب الشمال وبيطلع كمال تيسير، على عكس تماما نادي دمياط بيلعب من الجنب الشمال عن طريق حامد ابو الحمد ومحمود السعيد. لكن الاختراق من النص بيغيب سمير التميمي وعصام بعيد في الشوط الثاني على عكس الشوط الاول تماما. وسيسي وغريب محمود، هذا سيسي الغريب اهو كانوا بيخترقوا من النص، اخترقوا المره دي ما لعبوش على الجنب، لكن وزع على الجنب مره ثانيه عند ابراهيم عبد الفتاح. ابراهيم عبد الفتاح. لكن شوفوا بقى الاستخلاص وشوفوا الخبره وشوفوا العشري والسعيد، عمل العميقه قدام عند الصعيدي هيثم السعيدي، لسه هيثم لكن اتاخد غريب محمود وضربه حره مباشره لفريق غزل السويس. غريب محمود يعني ضربة حرة مباشرة هيلعبها ابراهيم عبد الفتاح. تقريبا الفرقتين في منطقة جزاء نادي دمياط. هنشوف حضراتكم ضربة حرة الحرة وتلعب بسرعة على عميق هناك. يا سلام يا سيسي، لكن تعدي طبعا كان ضاره للجول وشاط، لكن تعدي الكرة وتطلع ضربة مرمى. بقول لحضراتكم مين هيكون النهارده القوات الكروية الاحتياطية، مين هيكون النهارده من هيدفع بيه كابتن حسام غويبه وكابتن سيد عطا في احداث الشوط الثاني. لكن حتى الان ما زال التقدم دمياطي بهدف لا شيء، واحداث الشوط الثاني سجال ما بين الفريقين، هجمه هنا وهجمه هنا. في واضح ان في تبديل لفريق غزل السويس. دمياط والسويس الاثنين يعني واضح ان هيحصل تبديل في الملعب. سيسي حط سيسي بسرعه في نص الملعب مره ثانيه، تطلع الكوره رمي التماس. شايف حسين حلمي في فريق نادي دمياط بيجهز نفسه كده عشان ينزل، وتطول الكرة وضربة مرمى. تبديل، واضح ان في تبديل. خرج هيثم السعيدي اللي عمل مجهود كبير جدا في احداث الشوط الاول والجزء اللي لعبه في الشوط الثاني، وخرج من فريق غزل السويس خرج احمد الكيلاني ونزل ريحان سعد. يبقى لسه بقول يعني ماذا سيفعل كل مدير فني اللقاء. اذا دفع كابتن حسام جويبه براس حربة حسين سالم، في المقابل برضه دفع كابتن سعيد عطا بريحان سعد كراس حربة ايضا. يبقى الكل يطمع في الثلاث نقاط، الكل حاسس انه عنده امل، طول ما في وقت في امل مفيش كلام. تيسير حط الكرة، تيسير في نص الملعب عند تمسير ديوب. نبيل عبد المقصود بيحط نبيل عبد المقصود عند غريب محمود. غريب لتمسير ديوب، يفتح الكرة عند ريحان. بقول لحضراتكم نزل ابراهيم عبد الفتاح ونزل قدام منه ريحان سعد وخرج الكيلاني. ادى ريحان في اول لقطة وضربة حرة مباشرة. يعني الراجل كده فيك بطاقة صفراء لكابتن، بطاقة صفراء لمحمود السعيد الباك الشمال لنادي دمياط. اذا بطاقة صفراء في احداث الشوط الثاني. ضربة حرة مباشرة على التنفيذ. كمال تيسير يجي في ينتقل من الجنب الشمال الى الجنب اليمين علشان تاخد اللفة. بقول لحضراتكم واحد الحلول قد تهز الشباك وتلعبت حل. يا سلام، هو ركب لكن ما ركبش الكورة، جلت منه تروح تاني عند ريحان. لسه ريحان سعد لكن تروح. بدأ كده. بقول لحضراتكم يعني الاعصاب بتتغلب
على مهارات اللاعبين في ارض الملعب. محمود السعيد ادى الفرصة لكن ضربة حرة مباشرة، ضربة حرة مباشرة. محمود السعيد حكم اللقاء وليد الصياد بيوقفه. طبعا المجموعة الرابعة اللي بنلعب فيها دلوقتي ما زال اللقاء اللي قدام حضراتكم اللي بتشاهدوه دلوقتي ان دمياط وغزل السويس تقدم دمياط بهدف لا شيء عن طريق عمرو صبحي في احداث الشوط الاول. ووفانا الزميل كابتن مصطفى المر بلقاء الزرقاء والقناة 2 القناة لا شيء الزرقاء، يعني حاجة الملعب الماتش على ملعب الزرقاء، يعني متقدمة القناة بهدفين على نادي الزرقاء. الخولي وكهرباء الاسماعيلية 0-0. اذا حتى هذه اللحظة تتقدم القناة على الزرقاء وتتقدم دمياط يتقدم على غزل السويس، مثل الخولي وكهرباء الاسماعيلية لا شيء. طبعا كما وفانا الزميل كابتن مصطفى المر بهذه النتائج. لعبة الكرة مرة ثانية من الجنب الشمال، من الجنب الشمال تروح الكرة ثاني حامد ابو الحمد، حامد ابو الحمد، لسه حامد ابو الحمد يعني بلغة الكرة كده بيموت اللقاء. يرجع حامد ابو الحمد عند محمود السعيد لحامد ابو الحمد مرة ثانية، لكن قطع المرة دي عند تامسير ديوب حط الحسين اسماعيل. الراجل ده عايز المساندة يا جماعة، عاوز المساندة، عاوز المساعدة تامسير ديوب، لكن هو لعيب عنده المهارة، عنده الامكانيات، عنده التكتيك عالي جدا، لكن تطلع هذا ثاني ضربة حرة مباشرة، ضربة حرة مباشرة. بدأ الكرة يكون فيها يعني شيء من العصبية، شيء من استعجال طبعا الاهداف بالنسبة للفرقتين هنا او هنا، لكن لحد دلوقتي متقدم بمناسبة زي ما بقول لحضراتكم. ضربة حرة مباشرة. الحكم طبعا بيهدي اللعيبة بيقول لهم ما فيش داعي ابدا، مباراة جميلة جدا. والهجمات يعني مرة هنا ومرة هنا، هجمة بقول لحضراتكم هجمة شمال، هجمة يمين، ده في بطاقة حمراء، ده في بطاقة حمراء يا جماعة، ده في بطاقة حمراء، دي بطاقة حمراء ده كمال تيسير تقريبا، ده كان واخد انذار. في بطاقة حمراء، هنشوف هو كمال تيسير، ايوه فعلا كمال تيسير وبطاقة حمراء. بيخرج كمال تيسير، يعني ده انا لسه بقول ان فريق غزل السويس بيلعب عن طريق الجنب الشمال نبيل عبد المقصود وكمال تيسير، وبيميل عليهم سيسي، يوم الراجل يجي بطاقة حمراء لكمال تيسير. اذا دمياط عندها الفرصة في تبديل هيحصل من نادي دمياط. شايف كابتن حسام غويبة هيعمل تبديل لنادي دمياط، واضح انها تقريبا هينزل رقم 7 مصطفى ابو علي رقم 7 بيجهز نفسه كده. ضربة حرة مباشرة نبيل عبد المقصود، هيأثر كتير جدا، مفيش كلام خروج كمال تيسير، لان كنت لسه بقول هو لعيب من اللعيبه اللي بيجيد اللعب من الجنب الشمال، احد مفاتيح اللعب لنادي غزل السويس، لكن بيخسر كابتن سعيد عطا واحد من مفاتيح لعبه في الجنب الشمال وهو اللعيب كمال تيسير. هنشوف هيكون ايه التفكير، كيف سيواجه سعيد عطا هذا الكارت الاحمر، وكيف سيفكر كابتن حسام غويبة في ان يستغل خروج كمال تيسير من الجنب الشمال اليمين بالنسبه لنادي دمياط. انا العرضيه اتلعبت، لكن طبعا ارضيه بتبقى سهله وضعيفه بنص الملعب مره ثانيه عند غريب محمود. طبعا غريب محمود هنا هو وسيسي هيفتقدوا العنصر الثالث. يا سلام يا غريب، رقص حتى العميقه الطوليه، لكن تروح الكره ثانيه عند احمد حلمي دورة احمد حلمي بالعالي جدا، دورة لحسام حسن تطول الكره من الزغبي وتطلع رامي التماس لعب بسرعه سيسي، نبيل عبد المقصود لسيسي، بدأ سيسي يرمي ويميل على الجنب الشمال اهوت بعد خروج كمال تيسير، وضربة حرة مباشرة. الراجل خلاص نطق عربي في نص الملعب. تمسير ديوب هو راجل طبعا من السنغال. الجهاز الطبي لفريق نادي دمياط نازل كابتن شادي قويمة وكابتن عادل العدوي، لكن بقول لحضراتكم كلنا شفنا لقاءات ما قبل المباراة مع المديرين الفنيين ومع رؤساء مجلس الإدارة وكابتن محمد أبو جندة رئيس نادي دمياط، وهو بيقول أنا ما فيش حاجة هتمنعني عن الوصول للدوري الممتاز. اتفقت معاه في الرأي طبعا تماما كابتن إسماعيل العراقي المشرف العام على الكرة. في المقابل لقينا كان بيتكلم كابتن سعيد عطا وقال انا جاي دمياط وعيني على 3 نقاط وعيني على الوصول، وان احنا مشتاقين لكرة القدم، لكن حتى الان يعني قد تتحقق امال محمد ابو جندة. هنشوف، لسه الماراثون طويل جدا. لعبة العميقة عند عمرو صبحي تروح الكرة ثانية عند
سيسي في نص الملعب، سيسي ومقطوعه تاني التميمي معدي التميمي، حاط التميمي عند عمرو صبحي، لكن توصل الكره عند ريحان سعد اللي نزل في الشوط الثاني. ريحان سعد في نص الملعب بدون عنوان تماما، التميمي وبعيد، تروح الكره عند محمود السعيد لسه السعيد. بقول لحضراتكم عايزين ثغره، عايزين فتحه، عايزين ممر، عايزين يعدوا، عايزين يشوطوا، لكن حتى الان مقفوله كمان. سمير التميمي معدي، حاطط التميمي للزغبي لكن في ظهره لحسين حلمي في ظهره، واقف على كورته في نص الملعب. حسين بعيد العميقه المره دي، وواقف على كورته الزغبي، وتروح الكوره عند حامد ابو الحمد لكن بيحاولوا من الجنب الشمال فريق نادي دمياط، هجمه هنا وهجمه هنا. بقول لحضراتكم حسين حلمي من الجنب الشمال يقدر يعمل عرضيه 1-1 المهاره، لسه من رجل لرجل، يا سلام، رجعت ورا تاني عند عصام بعيد. عصام عدى عصام بقى من الشمال لليمين، اقصى اليمين عصام، لكن تروح الكره عند تام سير ديوب، معدي النيجي السنغالي، حسين اسماعيل لكن سمير تميمي بيستخلصها وتطلع الكره رامي التماس من الجنب الشمال مره ثانيه لنادي غزل السويس، رغم خروج كمال تيسير الا بدا سيسي وحسين اسماعيل يرموا في الجنب الشمال وبيغطوا على النقص العددي. اتلعبت التماس عند غريب محمود في نص الملعب، ابراهيم عبد الفتاح في الجنب اليمين وبيحاول عليها حامد ابو الحمد. الضغط بيولد الاخطاء لكن بيلمها بالخبره وبالعقل. وفي نص الملعب مره ثانيه بيلعبوا الطوليه برضه حسين اسماعيل لكن بقول لحضراتكم العشري تروح الكره عند ريحان سعد من رجل لرجل، تمسير ديوب تام ولكن والله بيستخلصها بحماس، وتروح ثاني لنادي دمياط. محمود السعيد وقف على كورته، حسين حلمي اللي بدأ يجي في الجنب الشمال، يبقى حلمي اللي هيلعب في الشمال تحت حامد ابو الحمد. تروح لحامد لمحمود السعيد في نص الملعب، محمود السعيد عصام بعيد، عصام طالع له حسام حسن لكن حطها العميقه الاماميه، حطها عند التميمي بيوزع ثاني حامد ابو الحمد، حامد حسين حلمي جاي له حسين حلمي لكن رامي التماس تمسير ديوب وحسام حسن واماميه، تطلع رمي التماس من الجنب الشمال. رمي التماس لنادي غزل السويس من الجنب الشمال في تبديل الكره الثانيه. عمرو صبحي راس الحربه النادي دمياط، بدا دمياط بيلعب براس حربه واحد وبيدفع حامد ابو الحمد ورا منه، وحسين حلمي التزم تماما بالجنب الشمال قدام محمود السعيد. اذا كابتن حسام غويبه بدا كده يقطع بحسين حلمي في الشمال عشان يبدا يلعب الجبهه الشمال مره ثانيه. الطريقه الاماميه عمرو صبحي وبدوي 1-1 المهاره والسرعه هنا تفرق 1-1 لكن تطلع الكوره سهله جدا عند نبيل عبد المقصود. لسه عبد المقصود بيلعب عند تمسير ديوب لكن ضربه حره مباشره. يا سلام واخده كده ومعطله في نص الملعب. محمد الزغبي تلعب بسرعه عند غريب محمود عمل العميقه لحسين اسماعيل. حسين اسماعيل رجع الثاني، حسين اسماعيل عند سيسي، الشوط الثاني كان احلى بكتير. لسه عبد الله سيسي يرجع سيسي عند عبد الرحيم محمد رجع عبد الرحيم محمد ثاني لعبد الله سيسي في نص الملعب. تمسير ديوب، اذا يعني كده باص افريقي كده ما بين كوت ديفوار والسنغال. تمسير ديوب وسيسي، نبيل عبد المقصود، عند المساحه، نبيل يقدر يخترق، يحط الكره عند حسين اسماعيل، تفرق كتير. يا سلام يا ابن اللعيب، شوف الترقيصه والمهاره، يا سلام لكن ضربه حره مباشره حسين اسماعيل لعيب عنده الامكانيات، عنده القدرات، عنده المهارات، وانتزع الصافره. ضربه حره مباشره هجمه هنا وهجمه هنا. واضح ان قد يكون هناك اهداف في هذا التوقيت. اللعب مفتوح جدا من الفريقين وكل واحد طبعا في المباراه واحداث اللقاء واحداث المباراه بتقول ان التقدم الدمياطي 1-0 حتى الان، لكن ما زال في اللقاء اهداف. ضربه حره مباشره غريب محمود، يعني شكله كده هو بيجهز كده انه خلاص واخد الحل الفردي، شكله ان هو يلعب من لمسه واحده وحطها وفعلا لعب من لمسه واحده، لكن تطلع كره في الحيطه وتروح ثاني
لفريق نادي دمياط. حسين حلمي، حط حسين حلمي لحامد ابو الحمد، حسين وحامد ابو الحمد، لكن محمود السعيد السعيد ومحمد بدوي السعيد. لسه الكرة في الملعب، خرجت يا ريحان يا سعد، خرجت. طالع ريحان، طالع سمير التميمي، طالع سمير التميمي ومصطفى ابو علي. وخرج تمسير ديوب من فريق غزل السويس، ونزل محمد شحاتة. محمد شحاتة رقم 7، ونزل مصطفى ابو علي رقم 7 في فريق نادي دمياط. والتميمي خرج. حسام حسن من الجنب اليمين، عمل العميقة المرة دي حسام حسن عند حسين حلمي، لكن مقطوعة وتطلع الكرة في نص الملعب مرة ثانية، ولسه كرة في الملعب لكن رامي التماس. إذا كل مدير فني دافع بكل أوراقه الرابحة. بقول لحضراتكم القوات الكروية الاحتياطية دفع كابتن حسام غويبة وكابتن سعيد عطا، كل واحد نزل باثنين لعيبة في أحداث الشوط الثاني. ادى بسرعة الكرة، لكن المرة دي علي عبد الرحيم، محمد العاشري، لسه العاشري بقى كده وينظموا في صفوفهم كده. يا ترى يلعب اللونج بص ولا هيبص على طول من رجل لرجل؟ العاشري حط الكرة عند مصطفى ابو علي، لكن الزغبي بيطلع حسين والعرضية اين الرأسية، لكن تروح الكرة عند محمود السعيد. حسين حلمي لسه مرة ثانية في نص الملعب. غريب محمود حط عند حسين اسماعيل. بيبحث حسين في نص الملعب، ما تلاقيش حد غير حسام حسن اللي بدأ يجي من الجنب اليمين ينزل في نص الملعب. حسام حسن ودورة اللي هو العاشري اللي بقى ياخد الجنب اليمين مرة تاني العاشري، وعمل الطرية العاشري عند مصطفى ابو علي اللي جاي نازل في الجنب اليمين. لما تطلع الكرة رامي التماس، نبيل عبد المقصود رامي التماس، اتلعبت في نص الملعب. حسين اسماعيل لوحده في نص الملعب، في المساعدة والمساندة ريحان سعد، لكن سهلة جدا من محمود السعيد ترجع لحارس المرمى علي عبد الرحيم. لسه بدري جدا علي عبد الرحيم ان هو يضيع كده، لسه بدري. حسام ده مصطفى ابو علي اللي نزل في يلعب في الباك اليمين، وحسام حسن تقدم في يبقى بيخرجوا كده كنوع من التنشيط الهجومي. لعبت الكرة في نص الملعب مرة ثانية، لسه بيحاول نادي دمياط، لكن الكرة من رجل لرجل ومنحصر اللعب تماما في نص الملعب، لكن مفيش خطورة زي احداث الشوط الاولاني. شفت الواد مهارته زي احداث الشوط الاولاني. ابراهيم عبد الفتاح، ابراهيم عمل الطولية الامامية، ابراهيم عبد الفتاح، لكن تروح هناك ما تلاقيش غير محمد الزغبي، وفي ضربة حرة مباشرة لنادي دمياط. بدأ يكون في تكتيك كتير عالي جدا في نص الملعب، بدأ الشغل خلاص من بره من المديرين الفنيين يفرق في احداث الشوط الثاني. بقى التكتيك والناحية الفنية اعلى كتير جدا من ناحية الاداء والناحية المهارية داخل الملعب. كل مدير فني طبعا كابتن حسام غويبة يهمه جدا انه يبدأ ويطلع منتصر، وخاصة ان اللقاء على ارضه. في المقابل كابتن سعيد عطا بيقول يعني التعادل هو جزء من الرضا النفسي على فريق غزل السويس، خاصة انه بيلعب خارج ملعبه. الطولية عند عمرو صبحي، لكن في نص الملعب مرة ثانية، وضربة حرة مباشرة. اعزائي المشاهدين والمتابعين، التقدم دمياطي وما زال دمياط متقدمة. عصام بعيد، عصام محمود السعيد، لكن دمياط بيلعبوا بعصام اهدى كتير جدا، عندهم اطمئنان للنتيجة رغم ان 1-0 و2 مش يعني في عالم كرة القدم طول ما في وقت في امل. ابراهيم عبد الفتاح بيفتقدوا فريق غزل السويس، يعني عايزين غريب محمود وسيسي كانوا بيلعبوا بنشاط اكتر في الشوط الاول، لكن اللي حصل في الشوط الثاني نتيجة طرد كمال تيسير يأثر على اداء سيسي وغريب محمود في نص الملعب، بدأوا يقوموا بدور دفاعي اكتر منه هجومي. ضربة حرة، لكن ده والله رمي التماس
رامي التماس اتلعب بسرعه، رامي التماس في نص الملعب. هذا غريب محمود اهو بقول لحضراتكم خلاص هو ما عادش لاقي المسانده من سيسي، لان سيسي بدا ياخد الجنب الشمال. المره دي حامد، وحامد واخد الراجل الحل الفردي، واخد الحل الفردي حامد ابو الحمد، لكن تطلع الكره. رامي التماس مره ثانيه، التماس مره ثانيه عندي تروح جنب اليمين الشمال. لعب بسرعه نبيل عبد المقصود، نبيل عبد المقصود، حط عبد المقصود عند ريحان. فين المساعده هنا في وسط ثلاثه؟ صعب جدا، صعب جدا في وسط ثلاثه. لعبت الكره الطوليه ثاني، تروح الكوريه ثاني عند الزغبي وعمرو صبحي للزغبي مره ثانيه، لكن يعني ما فيش تركيز. هذا النادي بينادي من بره عليه كابتن حسام غويبه، يعني بيقول له واحد ضد واحد، كانت المهاره تفرق كتير، كان يقدر يعدي، كان يقدر يباصي، لكن تطلع الكره رامي التماس. هل تتغير العناوين؟ هل تتبدل المنشطات اعزائي المشاهدين والمتابعين؟ التقدم دمياطي حتى الان على غازي السويس في افتتاحيه الدوري المصري الممتاز القسم الثاني موسم 2012-2013. اتلعبت الكره الاماميه، رامي التماس خلاص. بقول لحضراتكم بدا اللعب يميل الى لعب الجهاز الفني، وبدا التكتيك يكون عالي جدا جوه الملعب. تاني مرة تانية في وسط ثلاثة، هو الراجل عايز ياخد قراره، عايز يستخلصها، لكن تروح الكرة هناك عند 7 محمد شحاتة اللي نزل في احداث الشوط الثاني. شحاتة لكن يسيبها عند مصطفى ابو علي. يعني الكل بقى على اعصابه خلاص. دمياط يهمها جدا تطلع فايزة، وغازي السويس يهمه جدا ان هو يطلع على الاقل متعادل من بعيد. والتصفيبه ارضيه قويه زحفه معديه، ضربه مرمى لنادي دمياط علي عبد الرحيم. هو في جانب غير مرئي تماما لنادي غازي السويس اللي هو الجنب اليمين، يعني ما بيلعبوش اللعب كله بتاع معظمهم من ناحيه الشمال لنادي غازي السويس، في المقابل الجنب اليمين يعني ما بيعتمدوش عليه تماما. يمكن ريحان سعد دافع بيه كابتن سعيد عطا عشان يعزز اللعب في الناحيه اليمين، لكن لحد الان ما فيش المسانده. بيلعبوا ناقصين لاعب من احداث الشوط الثاني. العشري لسه في نص الملعب مره ثانيه، لنشوف العشري هيعمل ايه الراجل. محمود السعيد عند مصطفى ابو علي وعمرو صبحي، لكن خد حسين حلمي وعدى. حسين عند حسام حسن اللي بدا يزيد في نص الملعب دايما. عمرو صبحي لسه يقدر يعمل العرضيه، يقدر يعمل الاوفر، لكن واحد لواحد تطلع كرة رامية ضربة ركنية لنادي دمياط. خلاص الركنيات ممكن يبقى فيه خطورة، ممكن يعزز، ممكن يصوب، ممكن يهدف. هنشوف مع حضراتكم. اتلعبت الركنية، لكن لسه في التصويبة، لكن براحته جدا محمود السعيد، ويلعبها توصل لاسماعيل صادق براحته. اسماعيل الكرة عند محمد العشري دعا له بذكاء وبخبرة. العشري يحطها لكن بدون عنوان عند اسماعيل صادق. عبد الفتاح هناك عند محمد شحاتة وبيستخلصها منه مصطفى ابو علي، لكن ضربة حرة مباشرة. خلاص الكل مسدود اعزائي المشاهدين والمتابعين. هدف واحد لا يكفي للاطمئنان، هدف واحد سهل جدا انه يعود باللقاء به مرة ثانية. كابتن سعيد عطا المدير الفني لنادي غازي السويس. في نص الملعب ابراهيم عبد الفتاح، اللعب في ملعب منطقة دمياط دلوقتي. تروح الكرة تاني رامي التماس، تكررت رمي التماس. بقول لحضراتكم يعني يمكن اللياقة البدنية زي ما حضراتكم شايفين يعني بتنخفض شوية في اداء الفريقين، علشان كده عكس الشوط الاول تماما. تروح الكرة، لكن المرة دي العشري مرة تانية، وفي نص الملعب حسين حلمي براحته جدا. حامد قدام عند عمرو صبحي تروح مرة تانية حسين حلمي، لكن ده رامي التماس يعني لعيبة مسدودة شوية. حسين حلمي، محمد شحاتة والزغبي في نص الملعب. مصطفى ابو علي والزغبي. يا سلام مهارة الاستلام والتسليم عند حمد ابو الحمد. راجع لورا ليه تقدر تعدي لقدام، يعني الراجل حمد ابو الحمد كده بيقف على الكرة، يعني بلغة الكرة بيموت الماتش، لكن لسه بدري. شوفوا بقى من اليمين للشمال وطالع والله عمرو صبحي، لكن تطلع كرة ضربة مرمى. في تبديل لنادي دمياط،
نازل سعيد مكروم. ضربة حارة مباشرة لنادي دمياط في تبديل. طالع حامد ابو الحمد ونازل سعيد مكروم. يعني حامد ابو الحمد في الشوط الاولاني كان احد مفاتيح اللعب لنادي دمياط في احداث الشوط الاول. نازل سعيد مكروم في الشوط الثاني يمكن كده علشان يعني يسحب الفرقه فريق نادي دمياط، يبقى اللعب ينتقل اللعب من اللعب في ملعب نادي دمياط الى الجزء ملعب نادي غزل السويس. تطلع الكره الاماميه، ممكن عمرو صبحي حصلها والله عمرو صبحي، لسه عمرو يقدر عمرو يعدي. والله يا كابتن مصطفى المر اللي بيوفينا بكل احداث لقاءات المجموعه الرابعه والخامسه. طنطا وبالقاس 3-0، الاولمبي وحكوم حماده 0-0، الشرقيه والمريخ 1-0، سمنوب المنصوره 0-0، نبارو والحمول 2-0. يعني النهارده بنشكر الزميل مصطفى المر اللي بيوفينا بنتائج المجموعه كامله. يا سلام، هنا بقى التصويبه من الممكن الثاني والثاني. قد تكون كلمه السر في التصويبه من عمرو صبحي، كاد ان يسجل هذا اللاعب عمرو صبحي ويفرح كل الضمايطه ويفرح كل الموجودين. يعني يمكن جمهور قليل جدا، لكن المتابعين والمهتمين كتير جدا ويشوفوا ويعرفوا نتيجه هذا اللقاء ان شاء الله. تاني مرة تانية بيحاولوا مرة تانية ريحان حسين اسماعيل، لكن رايح له محمد العشري. خلاص امان مفتاح امان محمد العشري، هذا اللاعب الذي لا يخطئ ابدا في احداث الشوط الاولاني واحداث الشوط الثاني من اللقاء. العشري تروح الكرة على عبد الرحيم، بقول له حضرتك هو لعيب يعني من اللعيبه الثقيله في الملعب بلغه الكوره كده. محمد العشري يعني تفرق بقى لو لعب من رجل لرجل. هو لعب الطوليه المره دي عند حسين سعيد مكروم، لكن من رجل لرجل تفرق يا جماعه، تفرق ونستمتع. ريحان سعد بيطلع ابراهيم عبد الفتاح. ابراهيم عملوا العرضيه برضو مستعجلين هناك عند محمد شحاته لسه شحاته، لكن براحته جدا مصطفى ابو علي، وتروح الكوره في نص ملعب نادي دمياط. الهجمات بدأت تبقى من الجنب عن طريق محمد ريحان، اللي كنت لسه بقول لحضراتكم جزء غير مرئي في ملعب نادي دمياط اللي هو غزل السويس من الناحيه اليمين، بدأ يستخدمه عن طريق محمد ريحان اهوت، ريحان سعد وابراهيم عبد الفتاح. التماس محمود السعيد العشري من رجل لرجل كده لعصام بعيد. عصام بعيد عند حسين حلمي في نص الملعب مرة تانية، لكن بيطلعها بقى خلاص حسام حسن عند سعيد مكروم. لو خد الكورة دي خلاص سعيد مكروم كان يبقى وجها لوجه مع حارس المرمى سعيد مكروم في اللقطة الأخيرة، لكن في النص عبد الله جان جاك سيسي حط الكرة في نص الملعب مرة تانية. يا سلام عايز يرقص، ده كان يقدر يلعب أسهل من كده، كان يقدر عصام بعيد، لكن احتفظ بكورته. حط الكرة عند ريحان سعد، ريحان مطلع محمد شحاته، لكن حطها له في ظهره. تفرق كتير جدا لو اتحطت قدام منه مصطفى ابو علي. تطلع الكرة رامي التماس. ده ضربة مرمى، والله ضربة مرمى. يعني الاجواء ساخنة هنا اعزائي المشاهدين والمتابعين في ملعب رأس البر النهارده اللي هو ملعب دمياط. يعني دخلنا على الدقيقة 40 من احداث الشوط الثاني، والعنوان والمنشط الرئيسي اعزائي المشاهدين والمتابعين هو تقدم نادي دمياط بهدف لا شيء على نادي غزل السويس في الجولة الاولى من الموسم الكروي اللي بدأ النهارده 2012-2013. هل تتحقق نبوءة ابو جندة؟ هل تتحقق احلامه وطموحاته؟ وهو بيقول ما حدش هيمنعني من وصول الدوري الممتاز
ان شاء الله قد تتحقق احلام الضميطة، ولا الخمس دقايق المتبقين من احداث اللقاء هيكون لغازي السويس رأي تاني عند علي عبد الرحيم، من تاني علي عبد الرحيم لحسام حسن، وبراحتهم جدا، ومصطفى ابو علي، وابو علي حط ابو علي في نص الملعب، ما فيش غير غريب محمود خلاص في العالم المملوء اخطاء، مطالب وحدك الا تخطئها في هذا التوقيت. اي لاعب في هذا التوقيت يقع تبقى مشكله كبيره جدا، لكن بقول لحضراتكم اللعب يميل الى العصبيه والاداء الحماسي بعيدا عن الفنيات، بعيدا عن التكتيك. خلاص هي المحطه الاخيره في قطار هذا اللقاء، التقدم الدمياطي ما زال موجودا، المحاوله من غازي السويس ما زالت مستمره. من سيكون هو صاحب الثلاث نقاط؟ من يعتلي منصه التتويج في هذا اللقاء؟ حط الكرة مرة ثانية ابراهيم عبد الفتاح، يا عبد الفتاح في نص الملعب. عبد الفتاح بيلعب في الجنب اليمين وهو مرتاح عند ابراهيم عبد الفتاح مرة ثانية لسيسي. طلع نبيل عبد المقصود سيسي. الاجواء ساخنة هنا اعزائي المشاهدين والمتابعين في ملعب دمياط وعلى ارض راس البر. المباراة طبعا مباراة دمياط. سيسي مرة ثانية العرضية فين المتابعة، فين الفولو، فين البوزيشن، فين التمركز؟ مش موجود. اذا تطلع الكرة ضربة مرمى ثاني لنادي دمياط متحفزة. دمياط قد تحقق النهاردة التقدم الاول في المباراة الاولى في بطولة 2012-2013. غزل السويس القادم من منطقة القنال بيشير وحكمنا وسط الميدان كابتن وليد الصياد بيشير لكابتن السيد عبد الله الحكم الرابع، بيقول له 4 دقائق وقت محتسب بدل ضائع. اذا اعزائي المشاهدين والمتابعين 4 دقائق تفصلنا عن نهاية اللقاء، 4 دقائق، ومن سيكون صاحب اللقاء؟ من يحمل الثلاث نقاط في مخزونه الكروي؟ من يبدأ منتصرا؟ هل دمياط المتقدمة بهدف ام السويس المتحفزة لعمل مفاجأة؟ 4 دقائق سوف تجيب عن هذا السؤال. مرة ثانية ادى الفرصة، لعبت الكرة اتنقلت هناك. محمد شحاتة والتوقيفة، لعب عند غريب محمود، لكن طالع دورة وطالع، لكن لسه الكرة في الملعب، عمرو صبحي 4 دقايق بقول لحضراتكم، لسه من كرة تاني. هيعمل ايه عمرو صبحي في وسط 3؟ هو عاوز كده، عايز القرار والصافرة، عايز علشان بقول لحضراتكم لعيب عنده القدرة، عنده المهارة، عنده الامكانيات، عنده الفنيات. عمرو صبحي يا سلام. بقول لحضراتكم هجمة يمين، هجمة شمال، هجمة يمين. يا ترى مين عنده الخبر اليقين؟ حتى الآن حق الفيتو الكروي حتى الآن مع نادي دمياط بالتقدم ب3 أهداف. هنشوف بقى واحدة من الحلول الموصلة للتقدم بهدف عشان يحصلوا على 3 نقاط. هدف واحد يكفي للوصول ل3 نقاط. ضربة حرة مباشرة على التنفيذ، عصام بعيد على التنفيذ. هنشوف هيعمل ايه. محمود السعيد طلع قدام، محمود السعيد واضح كده ان هم يلعبوها على مرتين. هنشوف، لكن والله حطها من المتابعة، لكن في صافرة وقرار وضربة حرة مباشرة. صالح محمد بدوي، يلا عبودة يلا لكن تحية للأمن الدمياطي، تحية لواء عثمان عبد الحليم، عميد محمد غنيم، يعني مجهود كبير جدا عمله الأمن الدمياطي علشان تبدأ بقى الحياة تعود مرة تانية، الحياة الكروية، ونبدأ تاني والدوري الممتاز ان شاء الله. ابراهيم عبد الفتاح، غريب محمود، ابراهيم عبد الفتاح بيدور على ريحان، طلع فعلا ريحان ساعده وطلع له، وضربة حرة مباشرة. محمود السعيد، خلاص دقيقتين، خلاص الوقت المحتسب بدل الضائع. كادت المباراة، قطار اللقاء يأخذنا إلى آخر محطاته والمحطة الهامة. الضربة الحرة كتحمل مفاجأة، والضربة الحرة، لكن دورة وطلع، ولسه وطولية وأمامية وما فيش تسلل، لكن توصل علي عبد الرحيم. خلاص الكل على أعصابه. مجلس إدارة نادي دمياط طبعا ما فيش جماهير زي ما بقول لحضراتكم، ما فيش على المقصورة الرئيسية. مجلس الإدارة بيتقدمها الحاج محمد أبو جندة والكل مسدود. يا سلام يا عمرو يا حلمي، لكن هو داس على كورته، وقف على كورته، حاول يعمل الكنترول على الكورة، لكن توصل منه كورة ضربة مرمى. اسماعيل صادق بسرعة جدا، طبعا اسماعيل صادق الراجل متحفز. وخلاص الدقيقة الأخيرة أعزائي المشاهدين والمتابعين،
دقيقة واحدة تطلع كرة ثانية. ابراهيم عبد الفتاح، عبد الفتاح لغريب محمود، غريب محمود بيفتح في الجنب عند نبيل عبد المقصود، عبد المقصود لكن الزغبي والزغبي بينزل لحسام حسن الزغبي. حسام ومصطفى ابو علي بدأوا العيال خلاص ياخدوا الثقة، عرف ان هم بدأوا خلاص، لكن والله المرتدة مفيش في الكورة ثقة الا مع صافرة الحكم، مفيش الا مع صافرة الحكم. حسين اسماعيل لكن المس باص مصطفى ابو علي حط ابو علي عند عمرو صبحي. يا سلام، هنا بقى اللعيب بقى الخبرة اللي يقف، بدأ يلعب بعرض الملعب. ليه؟ عايز ياخد وقت، عايز ياخد قرار، عايز ياخد فاول، عايز يفتح لنفسه، عايز يصوب ويشوط، عايز يعدي. والزغبي والثنائية الدمياطية كانت ان تتحقق في اللقاء الاخير وفي النفس الاخير وفي الدقيقة الاخيرة، لكن تعدي تفوت تروح، راتب بسلام على حارس المرمى اسماعيل صادق. دمياط عايزه تعزز، دمياط ممكن تعزز. عمرو صبحي تروح الكره ثاني لعصام بعيد، عصام للزغبي صاحب التصويبه الاخيره كاد ان يسجل الزغبي. تروح الكره مره ثانيه عند عصام بعيد. مصطفى ابو علي حط ابو علي في نص الملعب عند سعيد مكروم استخلصوها سيسي محمد شحاته ومن فوق، لكن احمد حلمي دوره طلع رمية التماس، لكن والله الكرة لسه في الملعب. غريب محمود بيسيبها. عبد الرحيم ابراهيم عبد الفتاح في نص الملعب. خلاص الاعصاب مسدودة، خلاص الكل في انتظار الصافرة. دمياط متقدمة بهدف. غزل السويس يحاول هجمة هنا وهجمة هنا، ماذا سيحدث؟ تعبتينا يا ايتها المستديرة الساحرة فوق، لكن هزت الشباك من خلف الخطوط. ضربة مرمى. علي عبد الرحيم ينظر الى الكرة والكل ينظر الى صافرة الحكم، الكل انظاره الى حكم اللقاء كابتن وليد الصياد. انظار الضميطة الى صافرة اللقاء وانظار غزل السويس الى صافرة اللقاء، ولكن العناوين مختلفة والرغبات متغيرة. ويا صافرة الحكم وينتهي الشوط الثاني وينتهي اللقاء اعزائي المشاهدين والمتابعين بتقدم دمياط وحصولها على اول 3 نقاط في الدوري المصري الممتاز القسم الثاني، يبقى 3 نقاط لفريق نادي دمياط. سعدت بحضراتكم مع احداث هذا اللقاء، تقبلوا كل تحياتي. المعلق الرياضي فؤاد بسيوني. حبيبي ما شافش الرجال السمر الشداد وعمر المحن، ولا شاف العناد بعيون الولاد وتحدي الزمن، ولا شاف إصرار بعيون البشر بيقول أحرار ولازم ننتصر، ولا شاف إصرار بعيون البشر بيقول أحرار ولازم ننتصر. أصله معداش على مصر، أصله معداش على مصر. يا حبيبتي يا مصر يا مصر يا حبيبتي.